ابو مشعل بعد غيبه، اول نزله له بالموسم. الله يحميك ويحفظك. كفو يا خماس، هذا تصور ما شاء الله. هنا ولا هنا مو قادر يلحق صلاة على النبي. اربع مرات يا مجرم يا هاشم. والله وحش يا ابو ريان. سلام على فصلة الدبل يا ابو ريان. هو ليش حط عند الشجرة؟ الا لانه عارف. لا اعطيني الكباسين، انا لعبت الصباح خلاص. شوف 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 الدلع، شوف والله يا نايف ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، حياكم الله متابعينا الاعزاء، واهلا وسهلا بكم في تغطيه جديدة بخيوط مستورة. يا ابوي عيال والله السقف انطعج يا عيال. انا الجناح بس. عدم ام السقف حق السيارة. ما شاء الله. كفو يا خماس، كفو كفو ما شاء الله تبارك الله. هذا ماجد الزهراني، وهناك بدر الشريف. هذا تصور ما شاء الله. حلو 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 ما شاء الله. حلو تيربو، سامع صوت التيربو يا محمود؟ في تيربو ثاني، كمية فوضى صايرة والله، في كمية فوضى. اي والله. لا يا شيخ هايلوكس اكيد حيكون خلفي، يعني ايش؟ جراف. مشعل مبروك مبروك مبروك. هذا رجع رجع. كفو الواحد ما شاء الله مو قادر يلحق هنا ولا هنا، مو قادر يلحق صلاة على النبي. نايف single، نايف single يعني نايف عليه تيربو single. ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. ولا زال برعاية بحر الكتريك ان شاء الله. هاشم سوبر، هاشم سوبر يعني عليه سوبر. ما شاء الله. سلام على الرفعة. وينهم؟ اربع مرات يا مجرم يا هاشم. سلام يا ابو الهش، سلام يا ابو الهش. والله يا ابو علي صلاة. كفو يا ابو الهش، كفو كفو الله يبارك. هذاك رده ما شاء الله يا الفور. الله ابو مشعل بعد غيبه، اول نزله له بالموسم. سلام يا ابو مشعل، الله يحميك ويحفظك، الله يحميك ويحفظك، الله يحميك ويحفظك. رد اللي سويته والله، رد اللي سويته. اي والله يا الله. قال طلعنا فوق منصة قال. شوف يا ابو مشعل والله طلع غضب الشهور. ايش هذا؟ والله وحش يا ابو ريان. سلام على فصلة ال double يا ابو ريان. كفو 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 والله، مرة انتم ناويين خير. روح روح يا ارحب يا ابو بندر. هلا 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 بجميل الطعس، هلا بمجنون الطعس، هلا بمفجر الطعس. الله يبارك لك. بدر الحاتمي اول شريف ما شاء الله. ما فصل ما فصل ما فصل، الحين يفصل. اقول لك عبد الاله بوزير ضيع ضيع طلع. الله يخس ابليسك، الله يخس ابليسك يا طليس. والله هذا الوعي، والله والله يا حكم يروحوا يدفنوا. ايوه هلا. بدر الشريف والله كان بيعطيه واحدة بس السيارة خانته، كان بيعطيه واحدة جنابية. نايف single، وين الرفعة بالنطلة؟ خليني اشوفها. السلاسل الذهبية. كلام يا كابتن، كلام يا كابتن. لا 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 صديق صديق، لم تضبط معه. اي لم تضبط. ايش هذا؟ ايش هذا؟ من هذه احفظ خلاص ال sticker. اي سيارة مو ما في sticker، مشكلة. الا في sticker. هذا ماجد. ايه خط الكاميرا اهم شيء، خط الكاميرا. ايوه اهم شيء خط الكاميرا. ماجد زهراني يتقدم. الله الله ليش ما قاعد تنكس كذا؟ احسنت يا ماجد. هناك هناك هناك، شوف شوف هذاك. والله ابو سعيد ايش قاعد تسوي؟ يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ايش قاعد ينطط كمان؟ شكرا لك وشكرا لافعالك الجميلة. والله كفو ما شاء الله. والله انه بطل، والله انه بطل. كنا ابو ريان، ابو ريان، ابو ريان ان شاء الله يسوق احسن من الناس اعرفهم من ابو. ناس لابسه نظارات يميني يساري. والله لا تقعد. استغفر الله. افصل علق علق يا ابو ريان. امشي يا عيال امشي. ما طلع. شوف شوف الخضري، شوف الخضري، الخضري خضري قاعد يطقطق عليه. يا ابو سعيد بحر الكتريك، هذا الراعي الرسمي حقهم بحر الكتريك، شركة كبيرة والله، شركة كيبلات، كيبلات كهرباء. اتطور. يا ابو سعيد، يا ابو سعيد، يا معلم ابو سعيد، نفضهم يا معلم يا ابو سعيد، اعطيها. شوفوا الهيلوكس، شوفوا الهيلوكس، الله يستر عليهم، الله يستر عليهم، الله يستر عليهم، الله يستر عليهم. الحمد لله انه هدى. اصلا الناس تعرف انه جاي بهيلوكس مسطرطعه. معاه نيسان تحمله. هذه اخرة النيسان، تكفى افزعولي وتكفى تدفوني. شوف شوف شوف. طلع والله قاعد يمشي. يلا يلا باقي شوي باقي شوي. باقي 3 ايام. طحف الرجال معاه. بس هذا النيسان شايفين يا جماعة؟ ادبل كلتش يا ابو ريان. ادبل كلتش والله يدبل من هنا لبكرة. ادبل كلتش يا ابو ريان. يا ابوي الاربع. وين سيارتك؟ بالله واحد يروح يجيبها يا عيال. والله معبي بنزين فل يا ابو يحيى والله. ليش حط عند الشجرة؟ الا لانه عارف. لا اعطيه الكباسين انا لعبت الصباح خلاص. قول له سوي زي محمود الحين. اسمع ايش قول، سمعت ايش قال؟ يا ويش؟ يقول لي قول له سوي زي محمود. مين محمود اصلا؟ محمود بن خضر الذيب اللي طلع من هنا. كلهم طلعنا من هنا. لا ما حد طلع من هنا. العصر هنا الان. كلهم طلعنا من هنا. والله انك ذيب يا محمود. ذيب امعط. بس. ادرس. ما علق معاه. لا ما علق دحين دي نتشه جامدة. اعطيه. هو بقى ينقلب. ما شاء الله. هاشم ابو علي سوبر. ايوه هذه الرفعات الجميلة، هذه الرفعات اللي الله يبارك الله يبارك الله يبارك. هذا بدر الشريف stroker بدون ضاغط، يعني بدون تيربو او بدون سوبر. فصل الدبل من هناك، شوف ما شاء الله كمل على الدعسه. بندر ابو بندر اليافعي برعاية كنان، شركة كنان. ابو بندر يوصل الين راس الطعس ويكتم له. ايوه شوف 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 الدلع، شوف الدلع، شوف دلع دلع دلع. حينفضنا يا عيال، والله حينفضنا، والله حينفضنا، والله حينفضنا والله. يا الله يا ابو بندر ما شاء الله. يا الحمد لله انه معي الفوطه. ايش صار فيكم؟ والله انا سلمت كمان، معايا عادي مغطي فيها. والله يؤسفني اني ما شفت المنظر مباشر. خليك شقك شق يا طليس. ان شاء الله يا ابو بندر. الله يستر عليه، الله يستر عليه. افصل افصل يا شيخ. اخيرا ضبطها. كفو كفو كفو. ابو جميل، ابو جميل ارفع يدك. لا لا بس خلاص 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 خلاص. لا غلط غلط بس. والله انه برقبة الفتك يا طليس. لو كان معاك ما بلعت فيه. ايوه ما عشق ما عشق ما عشق ما عشق والله حسيته بطل والله. نايف single برعاية بحر الكتريك ما شاء الله يا معلم يا نايف ما شاء الله على خيره. صلاة على النبي يا اخي. هنا في نطة غريبة يا اخي. أيوة. شكله ابو جميلة وصل الى هنا وما كمل وفك الدبل. ايه هلا سامي على الترس. كيف افيد المتابعين؟ ايه اسال ما حصلت الا هذا يفيده؟ ها ان شاء الله يا مثنى. خلص مثنى نشوف ابو ريان ايش هو مقدم كذا؟ ابو ريان لا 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 حتلحق جنبي حتتلطش. هناك هناك شوف حينتفض هذولاك. شوف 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 ما شاء الله تبارك الله. كفو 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 ثم كفو.